يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من يريد الله به خيرا يسلم فقال صلى الله عليه وآله وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إن أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه दूरो मजबूरो सैद आलो मूरो मजबूरो सैद आलो दीदारवाज़ सुनो दीदार दातो Hazrati Yusuf ko nahi chahane wala Mai surat Yusuf ko nahi chahane wala Mai qais ke madand nahi aashik leila, Mai qais ke madand nahi aashik leila.

جملہ جہا جس کی تجلی سے اجالا الحمدللہ